itu yang alat batin Ini itu yang alat batin yang alat batin. Yang ya. <laughs> <tuh> <ke> <tuh>

إنا عادة no <applause> <applause> <إني>, <إنت تصفيق> mm -hmm -hmm> يعني نستقبل المشروبات صح أو الطريقة صح إن نقسم العلاقات إلى مراحل. المرحلة الأولى ما حصلت في الأسنان. المرحلة الأولى العلاقات اللي ما نختلف العلاقات بتاع يعني يتصور إنه بيكون في تزاوسات، مشاعر للعبة، أصاب. خلي الصفر إلى ما على إكسون إلى كل حالة إذا عرفوا ما على المشاكل مشاكل في الصحة الدمية والأسنان فينا مني نقدر نعالج تقويم نحط كل شيء طبيعي بالمكان الصح لما يكون الأساس صح كان يكون كبير عدد الكبير يكون عام بالخطوة لأنه لأن الحقن جميل أو القشرة الجمالية ما يقدرون يحطون تقويم ما يقدرون ما يقدرون يعتمد على الحالة في ساعات نعالجهم التقويم على طول ويا البيت موجودين في ساعات نشيل البيت كل حالة تختلف. طيب، إذا كانت الحالة تحتاج تقويم هل يأثر بشكل عام على اللثة؟

في صعوبة من خلال فاا يتزجون لا يستخدم الجراحة فاا من اللي يحتاج الجراحة هو؟ العادة اللي يحتاج جراحة يحتاج تقوين معه بس هني لاعبين أيه تقوين جراحي الأشخاص اللي يحتاجون التقوين الجراحي هم الأشخاص اللي ما بستبدلون من التقوين الجراحي التقويم <applause> بس يعدل تطابق <applause> الأسنان يعدل تناسق <applause> الفكين. فإذا كان في صفة مثلا خلينا نقول وايد أو وايد مزدج بحيث إن ما كافي على ثلاث أول

أول شيء إحنا كدكاترة وقوى أوعية كتير ما نقدر نحتاج شيء اسمع لانه إحنا نتوقع توقع إن السم الطبي لا يعوض لا إذا حالة في حالات تجاعيد إذا في حالات بروز إذا يعني إحنا بمناسبة النزيف حلوة تجاعيد حلو تبع ال الأكيد الطبية راح نحاول نشيل راح نشيل الأنياق <متن�> الأنياق ماشيينها. ما <متن�> <بس أنا زياري>. نقدر <متن�> وين ما يتحركون في المستوى ما تكون حلوة وبالانس ومبنى صح بدون الأنياق بالضبط هو أنا اللي هما الشغل هذا أنا في تتحرك إلى هذه معلومه كل يوم نتلقاها بالعياده ما في أي دراسه تفصل إن بس العقل يؤثر على الاسنان يسبب تزاحم أو يقلل نتيجة تعويض إذا كان إذا كان عوي ممكن يؤثر على السنة الجذام إذا يتطور عليه بس إنه يحسن ما في أي الصفرية بعد ما الواحد يحط التقويم خلاص اخذ يعني لحمة بدون نهائية عقب ما تمر كم سنة تتلحم الاسنان الصفرية. اولين خلينا نتصل او نتصل إيه. يعني ابنك ما حط كلام شيء دخلنا او بس مثلا الاسنان يخف تتحرك شوي إيه. حتى تقليل. خلينا نتصل يقول ان الاسنان تتحرك مع تقدم العمر هذا شيء طبيعي سواء عادتنا اسناننا ولا لا، واول اسنان تتحرك هم الاسنان الاماميه اللي تحت، اوكي، يعني الحين عقب ما نعالج التقويم، في خلص الريتينر، اوكي، وايد ناس يظنون ان الريتينر يعني ما له ذاك الاهميه، لكن هو وايد مهم حاله حاله علاج نفسه، فاول يحافظ على الاسنان، طبعا المراجع يكون له ريجيم معين، مثلا انا بالنسبه لي في المراجعين يكون له ريجيم مثلا انا بالنسبه لي يكون ريتينر ست اشهر اشهر

Ito yung piwak natin. Nga sa Diyan, okay. Di dakit sakal? Okay. Di sakal? Okay. Dala, insa. sa wiharaan na tali iswaya okay. na yun? Ha, di Asan? تقرأ على المشروبات الصيفية والمشروبات الشرقية الناحية والكثيرات تنافس تقديمها للمشروبات الصيفية والشرقية علشان munggo tayo ng munggo. So, ginataan tayo ng munggo. Lagyan ng alagba. Tapay prito ng tilapia. Sobrang kasi Hindi pwede na ibunin natin ganito. Yeah. ako guys nagkagata na ako ng mungo inulunod natin yung ilagay natin yung ating Sibuyas, kasi yung lata na yan eh. Lata natin yung, na natin yung natin ng ano yan ngayon Pinahinaan Pinahinaan Lagyan natin ng natin ng So na tayo, hindi na tayo mag isa Kasi, uh, Hindi na siya. muna yung camera po ginataan